مشاهدينا في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. سعيد جدا بلقائكم في حلقة جديدة من علمتني الحياة. سنواصل خلال علمتني الحياة التعرف على قصص نجاح جزائريين مميزين على كل الأصعدة وفي عدة مجالات. وبما أننا أوشكنا على ختام الموسم الدراسي، التركيز الأكبر الآن بالنسبة للتلاميذ والأولياء والعائلة والمجتمع ككل سيكون حول امتحانات نهاية السنة، سواء فيما يتعلق بامتحانات ما يعرف بشهادة التعليم الأساسي أو حتى البكالوريا. فالأقسام النهائية الآن التحدي الأبرز هو كيف يمكن أن نتوجه إلى النجاح، كيف يمكن أن نتعامل مع الأمتار الأخيرة من سباق الحصول على هذه الشهادات التعليمية. ففي هذه الحلقة مشاهدينا قررنا أن نكيف محتوى حلقة اليوم من علمتني الحياة مع هذا الموضوع بالذات، ناهيك عن أن ضيفي واحد من المتميزين الجزائريين في مجال التدريس، في مجال التعليم خاصة، وأنه صاحب أكبر قناة على منصة يوتيوب تعليمية في العالم العربي مخصصة للرياضيات. ليس هذا النجاح فقط، بل لضيفي قصة نجاح فيها الكثير من التحديات، وواجهت الكثير من المصاعب منذ الصغر إلى أن كللت بهذا النجاح، وأكيد لديها طموح أكبر. ضيفي في هذه الحلقة أكيد طلبه الكثير منكم مشاهدينا، وهو الأستاذ نور الدين عيساوي، أستاذ الرياضيات، وكما قلت صاحب أكبر قناة على اليوتيوب، قناة تعليمية لمادة الرياضيات. أستاذ نور الدين، في البداية سعيد جدا وأتشرف كثيرا بأن تكون واحد من ضيوف علمتني الحياة. شكرا على تلبية الدعوة، خاصة وأن المرحلة هذه صعبة جدا أن يتحرك فيها الأساتذة، لأنها مرحلة امتحانات ومراجعة والتزامات كبيرة. فأشكرك جزيل الشكر على تلبية الدعوة. أهلا وسهلا.